عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هاد la vidéo ديالي. كما شفتوا في العنوان، في ال miniature، اليوم النهار ديال les examens ديال la fac وعندي يومين، اليوم الاثنين وغدا الثلاث. عرفتي في واحد stress لدرجة انه وليت كنقول علاش انا اختاريت deux choses نقراهم؟ كان عليا نختار حاجة وحده حتى نساليها ونمشي حاجة اخرى. بات سيدي ربي حطني في هاد الطريق، بات ربي حطني في هاد المسيرة وفي هاد الطريق، والا عارفني انا نقدر عليها. فهمتوا؟ ديما صبروا راسكم هكا، انا راه كنصبر راسي هكا ديما. اي حاجة تكون صعيبة عليكم قولوا راه ربي حطني فيها حقاش عارفني انا نقدر عليها. ولكن انا ما كنقدرش عليها، سيدي ربي، ما كنقدرش. راه خاصكم تعيشوا في بلاصتي، راه صعيبه. خاصكم تشوفوا المعاناة اللي كنعاني. راه اصعب حاجة هي تقراو deux choses، اصعب حاجة في الحياه. شوفوا، نقدر نقول لكم تخدموا، تقراو وتخدموا، ف it's fine، it's okay، يعني ساهله انكم تقراو وتخدموا، حقاش كيكون عندكم غير الخدمه، ما كتبرزطوش ب les examens وبالقرايه وهكا. وقت les examens كتمشي دوزي les examens ديالك بحال ساهله، بحال كتكوني غير كتخدمي، كتجمعي الفلوس وكتكملي قرايتك. انا لا، انا كنقرا deux choses. خاصكم تخيلوا معايا deux choses، centre، الناس اللي كيقراو centre عارفين، كل نهار contrôle، كل سيمانه l'EFM والعرمه ديال l'EFM. كنسالو من l'EFM كيجيو les régionales، كنسالو من ال régional انا هاد العام عندي stage. البنات، خاصكم تخيلوا، انا راه هاد العامين راه وليت كنقول علاش انا اختاريت جوج حوايج؟ علاش؟ كون دابا كان عندي العقل ديال فاش تقيت فاتي كامل ما كنتش غادي ندير هادشي، كنت غادي نختار ال centre اللي انا فيه و la fac كنت غنخليها حتى نسالي القرايه، حقاش vraiment صعيبين، صعاب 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 بزاف، كتولي مبرزطه. بحال دابا انا عندي stage في شهر 7 ان شاء الله وعندي les examens دابا. انا ساليت دابا من ال centre، الناس خاصها كتمشي كترتاح، حقاش vraiment دوزنا شي حوايج في هذا العام catastrophiques، شي حاجة اللي الخيال العلمي، les régionaux، les contrôles، وشي حاجة كتكوني ما فاهماهاش. دابا الناس اللي بعقلهم كيمشيو يرتاحوا، يمشيو يسافروا، يمشيو يخرجوا. انا هاد العبد اللي قدامكم عندي les examens في la fac، خاصني نبريباريهم وخاصني نمشي نتسخسخ فيهم ونشد train، وانا ما عنديش la fac في مدينتي، خاصني نمشي مدينة اخرى لكازا، بعيد عليا وقيلا 35 دقيقة غير بال train. المهم بعد الدار قريبه ليا la gare، وتا la fac قريبه ليا شوية la gare ديال كازا. so هادشي صعيب but it's okay، غيدوزو. عندي يومين، عندي اليوم عندي مع 1:30، ودابا راه 10 قد قد، كنصور لكم هاد الفيديو مع 10. بغيت ندير لكم هاد la vidéo باش نديكم معايا، الناس اللي صافي خدموا ولا اللي ما كيقراوش يشوفوا هكا، يتخيلوا الحياة ديالهم ويرجعوا ليهم الذكريات ب les examens، ونوريكم اشنو كندير في les examens ديالي وتني تونسوني، حقاش انا ما عنديش صحابات في la fac، ما كنمشيش لها، كنمشي لها في les examens، فكنبقى بوحدي الكاميرا قاعده. البنات، دابا انا غادا la gare. شوفوا الطريق شحال خاويه. ما فهمتش واش انا حتى واحد ما بقى كيدوز la fac ولا ما بقاوش بنادم كيقرا. وعرفتي مول فيها الطريق كتكون عامره. so yeah. البنات، دابا انا وصلت la fac، كنحاول نصور لكم شي حاجة اللي صغيره. البنات، دابا لقيتوني يلاه ارتاحيت وتشوفوني نبدا حوايجي. جيت في ال train ديال 4:23. انا normalement نقطع aller-retour، كنبغي نقطع aller-retour باش كنبقى هانيه وما كنخافش ان ال train يكون عامر ولا نجي معطلة وخاصني علاش نقطع ticket. فشنو كندير؟ كنقطع aller-retour. والبارح بالليل قطعت وكانوا عندي les tickets واجدين. فالصباح كما شفتوا ما دويتش معكم بزاف حقاش vraiment كنت مزروبه. بقيت مقابله مع شعري، قاديتو، كنت قاديت الميك اب، الحوايج جبتهم، وفي الاخر لبست حاجة اخرى حقاش كان عندنا الصهد في برشيد. ملي وصلت تما كان واحد البرد incroyable. so دابا لقيتوني جيت مع 4 وفي ال train 4:23، وصلت للدار مع 4:45. so. So تغديت وكليت وارتاحيت ونعست شي شويه، ودابا خاصني نخرج نتقدى شي حوايج، حقاش شنو؟ قريبه نسافر. So ملي كنقولوا السفر، شنو خاصنا؟ نمشيو نتقداو، خاصنا نتقداو داكشي اللي خاصني انا. Surtout انا ملي كنبغي نسافر خاصني نتقدى كلشي، بحال انا غنمشي واحد البلاصة اللي ما فيها حتى شي حاجه. قلت لماما يلا نخرجوا من، حقاش ما بقاش ليا بزاف وغادي نسافر ان شاء الله. فقلت لماما يلا دابا نخرجوا باش نمشي نتقدى داكشي اللي خاصني. وان شاء الله في هاد la vidéo واقيلا ما غاديش معكم les valises والحوايج والروينه، غادي نخليها لكم حتى la vidéo ديال النهار الاول في التسافيره، باش هكا يجيكم الفيديو صغير وما يكونش طويل. وصافي، دابا غادي نخرج ونخرجكم معايا. لا خديت شي حاجة غنوريها لكم، ما لقيتش ثاني غدا غادي نخرج. المهم بقى عندي دابا 2 jours، خاصني ناخذ فيهم maximum داكشي اللي خاصني، وداكشي اللي ناقصني راه غادي نخليه تمشي داك البلاصة وناخذها منه. وهذا ما كان البنات، يلا. By the way، انا راه les lèvres ديالي باقا ما درتش هكا، باقا ما دايراش fard à joues، داكشي علاش وجهي كيبان لكم شويه. قاده غير les sourcils، قاده عويناتي، صافي. وشعري déjà قاديتو في الصباح. شوفوا هادشي شعري ما شاء الله، ما عينتو ما عينتو. انا كنعين شعري ولا كنحس بيه هكا healthy بزاف. شوفوا راه دابا ما كيبانش لكم، mais الحمد لله شعري رجع كيف ما كان. غادي نخليه غير هكا ولا غادي ندير ليه شي فيليل بحال هذا وغادي نخرجوا. لبست jean noir، لبست هاد التيشيرت لينكون sportif معاهم les espadrilles في ال gris. Voilà البنات، هنا كنت صافي رجعت للدار. وهاد la vidéo كنت ندير لكم بالصوت، mais ما عرفتش على الصوت ما كاينش، كاين غير في الاخر غتسمعوا صوتي، mais هنا كان الصوت ديالي ضعيف، ما غاديش تسمعوه مزيان. هنا كنت كنشرح لكم على هاد déodorant اللي بزاف الصراحة شوف كياخذوا فيها، وتا خديتها وصدقت زوينه، mais هي ما كتبقاش النهار كامل، خاص كل 2 سوايع ولا 4 سوايع تعودوها. هي اصلا كاع les déodorants هكا، mais هادي ريحتها زوينه. البنات اللي عندهم budget صغير، surtout اللي كيقراو، فراه مزيانه ليهم، وكتبقى المدة ديال 4 سوايع الا ما كنتيش كديري شي حركة ولا ما كنتيش هكا كتجري ولا هكا غير في الدار، هادي تبقى لك 4 سوايع وانت فيك ريحه زوينة ونقيه. وبالنسبة هذا الكريم هو اللي كندير انا لوجهي دابا، ولا عندي واحد الروتين في الليل اللي وليت كنغسل وجهي بصابون Nouveau Pack اللي تقريبا دابا كنستعملو من 2021 هو عندي وما كنبدلها الصراحه. البنات اللي فيهم الحبوب في وجههم ولا فيهم des taches، فهي زوينة بزاف، غير هي كتنشف الوجه. فشنو وليت كندير معاها بالليل؟ وليت كندير هاد الكريم نيفيا اللي كيكون اصلي، ما غاليش بزاف، يمكن غير 12 درهم، 15 درهم، ولكن ما تخرجوش به الشمس ضروري. راه غتشوفوا الناس هكا في اوروبا كيديروه بزاف، غير هو ما تخرجوش به الشمس، ديروه بالليل مورا ما تغسلوا وجهكم باي جل عندكم وديروه، وفي الصباح غيكون الوجه ديالكم رطيب. الحاجة اللي قلت لكم عليها البنات، هاد الخلطة تقريبا اي بنت دابا غتكون عارفاها. دابا دورت لكم الكاميرا باش تقراو السمية وباش تسكرينيوها. البنات سكرينيوها اول حاجه. علاش نقول لكم علاش؟ حقاش 100% غتمشيو تشريوها. من غنقول لكم كيفاش تستعملوها واشنو كدير. البنات، ديفلامول مع زيت الورد كتخلطوهم، كديروهم les aisselles ديالكم الا كان عندكم اسمرار، العنق ديالكم سمر، المرافق ديالكم ولا الكوع ديالكم سمر، الركابي ديالكم، اي بلاصة عندكم سمراء، غير ماشي في الوجه، فوتوا عليكم غير الوجه، اي حاجة في le corps ديالكم سمراء، غادي تخلطي ديفلامول. تدي قرعه د الزاج من الاحسن باش كيكون زوين ما كتاكسدش. غتاخدي ديفلامول، هادي مديره غير 10 دراهم البنات، ما غالياش، سيروا ال pharmacie غيعطيوها لكم. Déjà هي ديال les bébés. غتشوفوها اول حاجه، هادي ما غتخافوا من حتى شي حاجه، ما غدير لكم لا ولسيس لا حبوب لا حتى حاجه. Déjà ديال الدراري الصغار. وزيت الورد راه حنا عارفين زيت الورد كيبيض. راه غتقراو هنايا، بلاتي نوريكم هنا بالعربية الفوائد زيت الورد، ها هما وها هما بال français. Déjà هو كاين هذا وكاين البيض ديالو، كاين زيت الورد بال rose وكاين زيت الورد بالبيض. كيف كيف، اي حاجة كدير المفعول ديالها. غتخلو في الليل، غتاخذوا داك القرعة اللي خلطتو منها وغادي دهنوها في les aisselles ديالكم، العنق ديالكم، الركابي، اي بلاصة عندكم كحلة باغيين توحدوا لها اللون، الايدين ديالكم، اي بلاصة فين عندكم سميرار غادي ديروها. ومني غتفيقوا الصباح غادي تغسلوها وغادي تعاودوها هكا. تقريبا شهر، وديك الساعة غتشوفوا النتيجة ديالها. راه اي بنت كتستعمل هاد الخلطة البنات راه ما يمكنش. انا بعدا في الاول كنت ما كنتيقش، mais ملي استعملتها les aisselles ديالي، surtout les aisselles، déjà مني هكا les aisselles بال rasoir و les déodorants كيسمر شي شويه، غير شي شويه، ماشي بزاف. mais مني استعملت لي هاد الخلطة الحمد لله ولا اللون ديال موحد، ولاو بيضين وما كتخلي لكم اللحم ديالكم رطب. المهم البنات، هادو هما الخلطة اللي قلت لكم عليها، سكرينيوها وتيرو خذوها، راه رخيصه، تقريبا زيت الواد 10 دراهم ولا 15 درهم، وهذه الثمن ديالها 10 دراهم. انا يلا خديتهم، تقاداو ليا وغادي نعاود نخلطهم. وصافي البنات، هكا يكون سالا la vidéo ديالنا. نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش like و commentaire و subscribe. قربنا نكملوا 1000 متابع ان شاء الله. وما بغيتش نطول عليكم في la vidéo بزاف، بغيت نخلي لكم هكا قصير.